سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أهلا وسهلا بكم، يا رب تكونوا بخير دايما. أسأل الله لي ولكم السعادة في الدنيا والآخرة، اللهم أمين يا رب العالمين. معانا النهاردة المنظر الجداري، منظر فكرته بسيطة وجميلة، وصحيح التصوير من بعيد ولكن مش هنعدم الفائدة إن شاء الله. اتصور جزء كبير من المنظر وجزء تاني تقريبا الكاميرا كانت واقفة فيه، ولكن مش هنعدم الفائدة إن شاء الله. الجزء اللي اتصور هو الجزء الأهم. 3 مراكب على شاطئ نهر وشجرة جنبهم. نشوف ملامح العناصر دي واحنا بننشئها واحدة واحدة. زي ما احنا شايفين بندي الخطوط المبدئية للمركب أو للمراكب، علشان بعد كده هنلونها مركب بمركب ونحط أضواءها وظلالها. مركب في المواجهة، ومركب واخد زاوية شوية، وجزء صغير من المركب اللي هناك اللي على اليمين. الأجزاء الداخلية اللي في المركب بنعملها كلها واخدة اتجاه واحد. طبعا الخطوط العرضية دي تعتبر خطوط بعدية، ولكن من المركب مساحته صغيرة أصلا، فيعني باينة كأنها متوازية يعني. وهذا مساحة الشجرة بنحددها بسرعة كده مبدئيا، وهنبدأ ندي السمة بتاعتنا، وهنشوف مع بعض ازاي بندي تدريجات الألوان في السماء، وازاي بندي السحب بتاعتها. ان شاء الله تعجبكم بإذن الله. بعد ما بننتهي من السماء بتلاقي لها شكل رائع بلون يعني أزرق ولكن عاطل الرصاصي شوية، لأن البيت اللي احنا شغالين فيه ألوان ورصاصيات. الجزء ده من البيت الريسبشن بتاعه رصاصيات، فاحنا بندي ألوان مناسبة للديكور العام بتاع البيت. بندي اللون الغامق اللي هو الفوق مبدئيا، نرجع ندي خط الأفق بنفس اللون غامق، واخدين مقاساتنا وشدينا شريط لزج عشان يديك الاستقامة بتاعت الأفق. وبنحدد بسرعة كده، وبعد كده نشيل اللزج على طول، مش هنسيبه. وببدأ أحدد بالمسدس حتى لو طلعت غبارة خفيفة كده ليم السماء، فده مطلوب يعني. أهم شيء التحديدة اللي احنا عملناها باللزج دي. وأنا برش الجزئية البعيدة من البحر أو النهر، ممكن يطلع من رش المسدس يعني ضي خفيف وتظليل خفيف على السماء، مش مشكلة، بيكون مطلوب. لأن طبعا البحر ما بيبقاش زي حد اللزج كده، ولكن بيبقى فيه ضبابية بعيدة كده، فاستفدت أنا بيها وأنا بدي اللون البعيد بعد ما شلت اللزج. وادي المية طالعة من بين المراكب اهي، لسه هندي لها ملامحها مع بعض ان شاء الله. زي ما احنا شايفين الدرجة دي افتح من الدرجة الاولانية اللي احنا عملناها بالنسبة للأفق بتاع النهر. طبعا بعد ما هندي الدرجة دي وندمجهم مع بعض كده، هنضرب ضربات بلون غامق شوية، وكأنها الاهتزازات بتاعت المية والأمواج الصغيرة بتاعت المية،
زي ما هنشوف مع بعض. نفس الدرجة دي هنطلع فوق في السماء ونعمل الدمج برضو، يعني درجة غامقة ودرجة فاتحة، وهنجيب درجة أفتح تاني. شوف معايا وشوف الخطوات، مهم جدا الخطوات دي وترتيبها، بتسهل عليك كرسام بعد كده لما تيجي تشتغل في منظر، بيسهل عليك الأمر جدا. بتكون عارف انت هتبدأ بإيه وتنتهي بإيه. وبناخد بنفس اللون من تحت ضربات أفقية كده كأنها السحب البعيدة. خدنا الدخانة الخفيفة بعد الأفق وطلعنا بضربات متقطعة زي ما احنا شايفين. هنضرب على كل ضربة من دولت باللون الفاتح أضواء السحابة. الآخر هتبدو رائعة وجميلة زي ما انتوا شايفين. اللون فتحناه شوية، خلناه مدي للسماوي شوية فاتح، وبندي طبقات. والسماء أصلا عبارة عن دخان، السماء كلها عبارة عن دخان. بندي طبقات عشان أنا مش يعني الدمج مش مهتم بيه جدا، لأن طبعا هنعمل سحب على الدخان اللي احنا عملناه دي. السحب هتداري معانا الكلام ده، فأنا مش مهتم بالدمج جدا، لأن عارف إن هيتحط فيه إيه سحب وكده يعني. ويلا مع بعض ناخد بالنا من الجزئية اللي جاية دي، مهمة جدا للرسامين. الضربات اللي أنا ضربتها في الأول خالص الغامجة دي في السماء من تحت، بحط عليها باللون الفاتح اهوت واحدة واحدة، علشان أجيب بعض الأجزاء وأدي لسعة ضوئية أعلى شوية زي ما احنا شايفين كده، فإيه تبان السحابة والسماء من تحت كده رائعة. نزود شوية اللسعة البيضة شوية. شفت السحب عاملة ازاي؟ واقعية جدا. لما ادينا اللون الغامق ورجعنا ندي عليها الايه الفاتح. شفت درجات السماء عاملة ازاي؟ برضو مش مهتمين بشكل كبير، لان هنطلع الشجرة بفروعها، هتداري جزئية كبيرة. هذا درجات السماء هيت زي ما احنا شايفين مع بعض. وبنزود الإضاءة في بعض الكتل أو بعض الأجزاء في السحب اللي احنا عملناها دي. نعمل دخانة عادية بالراحة كده، ونزود الإضاءة في الأجزاء المواجهة هكذا. ظهرت معنا السحابة، بنكملها من فوق كلها كأنها دخانة كده، ولذلك المسدس بيطلع السحابة بشكل واقعي لحد كبير ما شاء الله. ما بزودش الإضاءة في كل الأماكن، ولكن في الأجزاء المواجهة لمصدر الضوء فبتظهر مجسمة زي ما شفنا كده. بنحدد المية اللي احنا عملناها بالمسدس، بنحددها باللون اللي هو الحمصي ده علشان اللون الأرضي يعني، لون مبدئي، وبنضرب عليه بضربات نمشة خفيفة كده باللون الغامق شوية، وبرضه نمشة خفيفة كده باللون الفاتح. وفي الحقيقة في بعض الأجزاء ما تصورتش، طبعا ما تصورتش مش متعمدين، ولكن يعني غصب عننا يعني. ولكن بفضل الله الأجزاء المهمة في المنظر موجودة معنا. ضربات غامقة شوية باللون الرصاصي الأغمق شوية، علشان هندي عليه برضو من فوق من
جسر ضوء من الأعلى كده، فهتبان كأنها أمواج. السحابة بندي زي ما ادينا ضوء في الشمال، بندي ظل خفيف كده في الايه، في اليمين، ادتك يعني واقعية أكتر للسحاب، واللون الغامق معانا يعني بالمرة. بدأنا دلوقتي بندي لسعات ضوئية خفيفة فوق الضربات اللي احنا ضربناها دي، جزء بجزء أو حتة بحتة. بنحط الفاتح أهو، وكأنها الأمواج من بعيد كده يعني. وكل ما هنجرب كل ما ايه، ما الضربات تكون أقوى شوية وأكبر. هكذا بالمسدس. وبنيجي على أطراف المية اللي طلعت، وبندي باللون الفاتح، وفي الحقيقة لون مش أبيض خالص، ولكن رصاصي فاتح شوية عن اللون اللي احنا حطيناه في الأول. وبناخد ألسنة المية زي ما احنا شايفين كده، شريط متعرج، وبناخد منه من أطرافه كده ايه ألسنة، واحنا داخلين واحدة واحدة ليهم العمق، ونبدأ نلون المركب بتاعنا أو المراكب. كل مركب هياخد لون معين. شوف، واحنا بنحط الأماكن المظللة واحنا بنحط الأماكن المضيئة والأجزاء اللي في وش المركب دي، بندمج الفاتح مع الغامق مباشر مع بعضه في المساحات اللي احنا محددينها. شوف معايا ازاي بنعمل الكلام ده. ولكن مبدئيا بنعمل الأماكن المظللة زي ما احنا شايفين كده، بننتهي منها كلها، هي الأماكن العميقة. أدا جسم المركب، شفت حطيت اللون الغامق ازاي، وجبت على اللون الغامق ده باللون الفاتح، حطت اللون الغامق في الأماكن اللي هتكون مظللة وبالفاتح، وندمج مع بعضه علشان الدمج يكون سهل أول بأول كده معانا. بحط لون غامق اهو تحت في الأماكن المظللة. الجزئية اللي أنا سايبها دي هتكون فيها ضوء شوية، حطيت الفاتح اهو، واخد من اللي أنا حطيته الأولاني وبدمج في اللي أنا حطيته التاني، فبيحصل دمج بطريقة ناعمة. الدمج بيكون ناعم معاك. طبعا أنا شغال ببلاستيك، بألوان بلاستيك بتشد بسرعة نوعا ما، فلازم بندمج أول بأول زي ما شفنا في الجزئية اللي قدامنا دي. الحتت المظللة بعملها، الحتت الفاتحة بعملها بالفاتح، وأبدأ أخد من ده على ده، فيديك النعومة اللي احنا شايفينها في دمج الألوان. شفت باخد من الغامق اللي أنا حطيته الأول خالص اللي هو في العمق ده، وطالع واحدة واحدة ازاي. وش المركب، المجسم بتاع وش المركب بالفاتح شوية زي ما احنا شايفين كده حطيته، وارجع اخد الجزئية التانية اللي في الناحية التانية بنفس الشكل وبنفس الفلسفة، بدمج الالوان على السطح اللي انا شغال فيه اول باول. وهبدأ ادي المركب، هبدأ ادي لون المركب من جوه، وبرضو الاماكن الفاتحة والغامقة بنفس الكلام. حط الاصل اهو باللون الغامق من تحت ومن الزوايا، علشان احطه باللون الفاتح، وابدأ ادمج، اخد من اللون الغامق اللي انا حطيته ده وهو طري لسه،
وأعمل الدمج الناعم بتاع الألوان اللي احنا بنشوفه ده. شفت بدأت أحط الفاتح أهو، وآخد من الزوايا اللي أنا حطيتها. ده الحرف اللي فوق خالص، المجسم اللي فوق خالص فاتح خالص، اديته أهو. بعد ما اديت اللون المظلل اللي في حرف المركب من جوه. أما المجسمات والحروف العالية بنديلها بالفاتح زي ما احنا شايفين. الموضوع بسيط لو انت اشتغلت بالنظام ده واحدة واحدة كده هيريحك. كل جزئية يعني بشتغل فيها بنتهي منها. شفت اديت اللون الغامق اهو اللي هو ايه تحت المجسم بتاع العارضة اللي في المركب ده، ومحافظة على اللسعة الضوئية اللي فوق دي كأنها المسطح، ولكن نظرة ليها نظرة بعدية، فبتكون يا دوبك لسعة بيضة شريط أبيض كده وخلاص. بفتح شفت الكورة بتاعت المركب اللي قدام دي، تلاحظ إن أنا جاي من على اليمين كده وبفتح وبدمج الألوان في بعضها علشان تديك الإضاءات المطلوبة. هذا الغامق أهو، وندمجه في الفاتح التاني واحدة واحدة عشان يظهر الحرف بتاع المركب الأمامي ده. وبندي الشريط الأسمر داير ما يدور بالمركب، وبيبان في الجهة المواجهة دي. وهنا دي يعني المجاديف محطوطة هنا اهي، بندي لها برضو إضاءتها وظلالها المناسبة. بندي الظلال اهو بعد ما ادينا الإضاءة عشان تبان كأنها مجسمة على المركب برضو. المركب التاني الوسطاني ده فيه اللون اللبني شوية، هنديله اللون اللبني شوية. شوف معايا برضو تاني واحنا بندمج الألوان. نحط الأماكن المظللة الأول أهو، ده داخل المركب. خلص الأماكن المظللة وحرف المركب من جوه عشان ندي المجسم الفاتح خالص اللي هو حرف المركب من فوق. لاحظ معايا وشوف. هذا اللون الغامق، الشريط الغامق برضو زي المركب التاني بننتهي منه عشان لما ندي الفاتح يظهر الفاتح اللي هو مجسم الحرف بتاع المركب من فوق. بنفس الكلام نحط الغامق الظل اهو، شفت الغامق من يم العمق، وندمجه في الفاتح اللي هو في الأماكن العالية. شفت الفاتح، حطيت فاتح اهو، ودمجت الألوان في بعضها ازاي. وحتى الجهة التانية شوف أنا بدي الإضاءة. أنا آسف جدا على التصوير، الكاميرا كانت بعيدة خالص، مثبتها بعيدة. خد بالك من الإضاءة. أخدت الجزئية دي من المركب وحطيت الإضاءة وبدمج الألوان في بعضها، لأن الألوان كلها لسه طرية برضو. هكذا. طبعا خربشة الألوان وعدم انتظام اللون، مركب وفي عوامل التعرية، فده بيديك واقعية شوية. ودي كانت جزئيتنا معاكم النهاردة.
الحب دول ما صورناهمش في الحقيقة، لكن مش مشكلة، الأشجار يعني شفناها كتير. وباللمسات دي بنكون انتهينا، وعلى أمل اللقاء بكم. لكم مني أطيب المنى وأسمى الدعوات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.